السيروم هذا واعر بالنسبة لي. عندك بقع الحبوب على وجهك شري هاد السيروم، غادي يزولهم ليك بالمرة. وهاد السيروم كوري، يعني منتجات كوريه كتكون الجودة ديالتها عالية. طبعا تقييمي ليه هو 9/10 والثمن ديالو هو 100 درهم. مقشر جسم ناضي، عندك جلد الإوازة كتعاني منه، خدي ليك هذا المقشر ما غاديش تندمي بالمرة، حيت vraiment زوين. تقييمي ليه هو 10/10 والثمن ديالو هو 60 درهم. بغيتي مزيل ميكاب معالج الحبوب وصحي للبشره وما كيديرش حبوب او اي تضرر او حساسية، شري هذا المنتج واعر، ومن الاحسن شريه في الوردي حيتاش الالوان الاخرين ماشي زوينين كيديروا جفاف البشرة. تقييمي ليه هو 9/10 والثمن ديالو هو 56 درهم. سيروم الشعر واعر وزوين، كيخلي شعرك مسرح بلا plaque او كيراتين. هذا كيخلي شعرك بكل تفاصيله رطب، اللمعة، كل حاجة كديريها اي وقت، ولكن ما تكثريش مثلا ديري 3 ديال المرات في النهار، لا هذا خطر على شعرك، حيت السيرومات تاع الشعر عندهم واحد الحد. تقييمي ليه هو 9/10 والثمن ديالو هو 91 درهم. بغيتي gel douche واعر ريحته ناضيه، خدي ليك هذا حيت ريحته زوينة. واول حاجة يعني بغض النظر على ان ريحته زوينة، ثاني حاجة ان ضروري الجسم ديالك تبقى فيه واحد الريحة زوينة ومنعشه، اللي جلس حداك كيشم فيك ديك الريحة الواعره. يعني كنصحك بيه. تقييمي ليه هو 10/10 والثمن ديالو هو 35 درهم.